الهم ينساك ورد باللي قسمهولك ربنا. قومي يا حبيبتي، قومي دوق الكوارع والفته دي. يو جوزك هو اللي قال يطبخها له ليله الدخله. أنا سماحة يا محاسب. سماحة؟ سماحة مين؟ ده إيه يا محاسب؟ أنت مش عارفة صوتي. ما تتخضيش. سماحة رجع وانتهى العذاب. فين وحيد؟ معناته ايه ده يا محاسب؟ بيعمل ايه هنا؟ انا جوزها والليله دي كانت دخلتنا. جاي تاني ولا ايه يا ريس سماحه؟ انت جيت لوضاك، سلم نفسك. طول عمرك خايب يا حلمي. المحكمة حكمت ببراءتي. بطلنا ناكل من شغل الأوانطة بتاعك ده. صوتت بالشباك يا محاسن. بقولك صوتت. صوتت بقولك، صوتت يا محاسن. عايز اشوف ابني. تعال.
ظاهر مكتوب علي يفضل هربان طول عمري، بس المرة دي ههرب على حق مش على ظلم. هشوف طريقة اشوفك بيها واشوف ابننا لما ربنا يعزب براحة البال. حتى انك يا سماح، حتى انك عمري كله.